السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne أم المطبخ. Aujourd'hui حبيت ندير لكم la recette هذه، c'est une très bonne recette وصحية، j'aimerais bien تسيوها. Donc البطاطا بالفليو. Donc puisque رانا دوكا في ربيع، donc ما نقدروش نروحو نجوزو للربيع للصيف ولا ما درناش البطاطا فليو. Très très bonne pour la santé و facile باش ديروها. وتاني على بالكم بلي الفوائد اللي كاين في الحوايج هادو اللي عندهم les feuilles، كيما les échalotes، كيما السلق، كيما الخرشف، les cardis تايا، سمح، pardon. Donc الحوايج هادو c'est très très bon pour la santé. حبيت ندير لكم البطاطا بالفليو هادو كيما كانوا يديروها الناس زمان. Mais demande pas بزاف les ingrédients. On a besoin une quantité تاع البطاطا، نص حبه تاع بصل، نص راس تاع الثوم، une quantité تاع فليو. انا شريت paquet، من بعد je l'ai coupé en deux، نص درتو هنايا نديره لكم دوكا البطاطا بالفليو، والاخر نديره لكم الاحيان ربي كسره. وانايا comme ناكلو الحر، on a besoin هذا فلفل، هذا الحر هذاك sec، ولا اللي ما ياكلش الحر كاين هذاك الحلو الصغير هذاك. وعلى بالكم البطاطا كي نقول لكم البطاطا بالفليو، ça veut dire كاين الدرسه. Donc directement واش نسحقو؟ نبدا ندير زيت الزيتون في la cocotte ديالي. Donc انا حبيت نديرو بهذيك تاع الطين. Donc bien sûr بديت شعلت déjà la cocotte نتاعي. Donc كيفاش ندير؟ Directement شعلت la cocotte ديالي. قلت لكم la cocotte هذه تنقصوا لها النار. Donc نبدا ناخذ زيت الزيتون. قلت لكم ولا راهي تحرق لكم ولا ديروها sur une poêle. ولا ندير هكذا 4 cuillères تاع زيت الزيتون. Voilà، je prends المهراس ديالي، دقيقة برك. نبدا ندير شوية تاع البصل، هاوليك قلت لكم نص حبه هكذا صغيرة تاع البصل. نخليها تقلى شوية. Je prends هذا الثوم نتاعي، هوليك نزيد عليه. Je prends توم، نزيد عليه الفلفل هذا. قلت لكم هذا حار، ولا حبيتو ديروه حلو ديروه حلو. ندير عليه شوية تاع الملح، وندير شوية تاع الماء، الماء هذيك اللي غليت به، ونبدا نهرس به بالمهراس باش ندير الدرسه. Donc voilà، قلت لكم نص حبه تاع بصل قطعيها رقيقه. دوكا هاوليك الدرسه تاعي هرستها بالمهراس. قلت لكم الثوم، شوية الملح مع الفلفل الحار، ما ياكلش الحار ياكل الحلو. Donc نزيد هذه، لازم تتقلى هنايا. هاوليك نزيد عليه البطاطا، هاوليك تكوبيها en rondelles كي تكون صغيرة، وتكوبيها en deux كي تكون كبيرة. Donc نزيد عليها une quantité تاع البطاطا. Donc normalement c'est un plat un quart d'heure يطيب، parce que ما عندناش الحوايج اللي يطولوا باش يطيبوا، البطاطا ما تطولش. Donc الملح ما نديرش بزاف parce que درت déjà شوية. Donc ندير هكذا برك la pointe برك. درت كي هرست هذاك الثوم، ندير عليه هكذا. فلفل حلو هكذا، ونخليه يتقلى شوية. Donc voilà، نخليه دوكا يتقلى، ندير عليه شوية برك تاع ال poivre. parce que البطاطا هذه ما تسحقش ديري لها بزاف les épices، لازم تخلي le goût هذاك تاع الفليو باش découvrir bien. ما حبيتش نريعو مع les épices. Donc ندير هكذا شوية برك un peu تاع la tomate concentrée، نحب انايا نقليها en même temps. Je dis pas الريحة اللي تخرج منها، زيت الزيتون مع الثوم مع ثوم surtout جديد. وعلى بالكم l'astuce نتاعي، انا ندور هكذا، ندير لها الكاس تاع الماء هنايا باش نسخنو، ومن بعد باش نمرق به. Donc à tout à l'heure. Donc voilà، خليته تقلى شوية. دوكا نفرغ انا الماء هذه، نحي هذه شوية سخونة، نحطها هنايا. Je vous dis pas الريحة اللي تروح من الجواز هذا، غير très bonne odeur، الباطمه كاع راهي تريح. J'aimerais bien تسيوها وتردوا لي خبر. Donc قلت لكم البطاطا ما تسحقش بزاف باش تطيب، déjà بدا دخلها الطياب. Normalement c'est un plat d'un quart d'heure. Donc دوكا نزيد les feuilles تاع الفليو تاعي. Bien sûr تغسليها très très bien، على بالكم بلي qu'il y a des microbes في الحشيش، donc تغسليهم très très bien. Donc هاولي انا ما نزيدش الماء، درت لها برك نشوف، نرجع لها الغطاء، نقص لها النار، نخليها طيب بغرضها. Donc voilà، دوكا بعد ما طبت البطاطا تاعي قلت لكم elle m'a pris même pas un quart d'heure. كيفاش ندير؟ Je prends هكذا une fourchette، نجوزها هنايا ولا راهي تجوز برك بالعقل، ça veut dire طابت. دوكا je prends 3 حبات تاع ولاد الدجاج ونضربهم هكذا بالعقل. ولا حبيتي تخليه هكذا خليه هكذا، ولا حبيتي ديروا له البيض ديروا له البيض، c'est une question de choix. Donc كي تروحوا ديروا البيض فوق الجواز تاعكم toujours تنحيو على النار ولا تنقصلو مليح. Donc انايا sinon كي تفرغوها برك طيب direct. Donc انايا نفرغها دوكا هنايا، ونرجعها هنايا، نقص لها النار، نزيد لها 5 minutes le temps يطيب البيض هذا. Donc هاوليك دوكا le plat تاعي طاب. Donc نوريها لكم طاب البيض، شوفوا كيفاش جا هاوليك. Donc قلت لكم كي تحركوا الجواز تاعكم ما تحركوش هكذا، تروحوا له هكذا بالعقل برك هكذا هكذا باش نشوفوا لا طاب في الداخل. Voilà دوك انايا نطفيلو ونخليه هكذاك 5 minutes هكذا، parce que الطنجرات هادو كي تطفيلهم يزيدوا هكذاك 5 minutes هما يغليو. Donc انايا نطفيه. وتاني لازم يكون عندكم une habitude، كي تطفيو الجواز ما تعمروش directement، طفيه نردلو هادي le temps باش تطلق كاع البنه هذيك ونقدموه لكم في صحن تقديم. Donc هاوليك ال plat تاعي طاب، je l'ai accompagné avec une salade. حبيت برك نعمر لكم شوية باش تشوفوا. Donc هاوليك je vous dis pas الريحة اللي تجي منو. هاوليك voilà. لكم هكذا شوية. Donc هاوليك ال plat تاعي في الاخير يشهي. Donc je pense بلي درت لكم كاع التفاصيل. Donc voilà، donc درت لكم كاع التفاصيل. ما عليا نقول لكم الا à la prochaine vidéo ان شاء الله. Allez, merci, au revoir.